حصة الدرس اليوم عندي حصة الدرس تعبير، وهي عبارة صدق عن شي فيني، صورة توضح لك يا سيد الغنادير حبا بنيته بينك انت وبيني، صدق المشاعر تكتب اليوم تقرير، وانت على رمز الغرام افهميني، كنت احلام ما توقعتك تصير، كنت اتمنى اشوف مثلك بعيني، طليت حلم حققتك المقادير، واليوم احبك حب مني وفيني، لك حب زاهي ما يبي اي تفسير، قدامنا للاوي ما اشتكيني، واضحى وبين عجلان مع سالم الزير، ذاق محل الدنيا ومر السنين، جدار زاهي مع كلا حب منير، انت يا عطر الفن والياسمين، يا فكني شعره ولبس الاساوير، وكحلها دب طرفينها الناعسين، وحطت على رؤوس الاظافر مناكير، لو تجي حفلة بكة الجالسين، آخر كلام وكلام أقول ويصير، خوفي عليك من نظرة الحاسدين، وآخر كلام وكلام أقول ويصير، خوفي عليه من نظرة الحاسدين، طليت حلم حققتك المقادير، واليوم احبك حب مني وفي